لمن حمده. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ولا نكفرك ونخلع من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والغباء والربا والغناء والزناء والربا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ادفع عنا البلاء اللهم ادفع عنا البلاء والغناء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك عيش السعداء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم استعملنا في خير واستعملنا من خير وخذ بناصيتنا إلى كل خير وجنبنا من البلايا والفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح قلوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واغفر ذنوبنا ونور وجوهنا واغسل حوبنا وتول أمرنا واجبر كسرنا واشف مرضانا وفك أسرانا وارحم موتانا واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة والشهادة آجالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اهد ضال المسلمين. اللهم اهد ضال المسلمين. اللهم وفقنا لهداك واجعل أعمالنا في رضاك واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة لا تردنا خائبين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ولجميع المسلمين
والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحمنا ولا ترحم علينا، اللهم ارحمنا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهداة إلى صراط مستقيم. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر.